ميدو فوق الميه، ميدو تحت الميه. انت سايبانا عمالين بنلف عليكي وقاعده بتلعبي مع الواد الاخضر ده اللي ما بيفهمش حاجه. انا بحبه. بتحبيه؟ طب اسمعي مني، ما تخافش، انا جنبك. يلا. احنا لما نكبر نبقى في ظهر بعض. ها ابو تعالوا قابلوني، الف ظهر بعض قال. يلا كده يا انكل تخلي ايمي تتجوز واحد اخرس، ومش كده بس، ده اخرس وحرامي كمان وعيلته مش كويسه. اما تجيلي يا اتاخر ليه ده؟ عايز ايه؟ واتاخر كده ليه الواد ده؟ وانا كمان بحبك. يلا بقى عشان اتاخرنا على الجامعه. اهو يا بابا النجم اللي انا حكيت لك عنه. امشي يلا، الحرامي الاخرس اللي عيلته مش كويسه. ايه يا بابا اللي انت بتقوله ده؟ يلا ما عندناش بنات للجواز، امشي قدامي على البيت يلا. وبكده اللي انا عايزاه كله حصل.